السلام عليكم خوخاتي، كي راكم دايرين؟ نبداو الفيديو تاعنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. جبت لكم اليوم وصفة رائعة تاع الدونات. شوفوا كيفاش يجوا من الداخل ماشي معجنين، ويجوا بنان بزاف بزاف البنات. ان شاء الله ما غاديش تندموا وكان تجربوهم، وخاصة انهم ما يشربوش الزيت. غادي يجوا خير من تاع المحلات، وغادي نشوفوا التزيين بعدة اشكال. بلا ما نطول عليكم، ارواحوا نروحوا نشوفوا الوصفة. في ريسيبيون نحطوا 3 كوب تاع فرينة، يعني 3 كيسان، وخليت لكم الكاس الثالث باش تشوفوا المقدار تاعه اللي دائما نعايروا به، يعني المعيار المعتمد اللي تقسوني عليه شحال فيه 20 سنتيلتر. خلطنا معاه ملعقة صغيرة تاع ملح، حليناها معاه فيه باش يتوزع لنا الملح مليح في كامل العجينة. بعدها ضفنا 5 ملاعق صغيرة تاع سكر، ونفس الشيء نوزعو هذاك السكر تاني على هذيك الفرينة. بعدها نضيفوا 2 حبات بيض بدرجة حرارة المطبخ. وكما دائما نقول لكم، اذا نسيتوا باش تخرجوا البيض تاعكم، ديروا بسينه فيها شويه مدافي وتخلوهم غير واحد الخمس دقائق هكا، باش العجينه تاعنا ما تكونش بارده وتتفاعل مليح مع الخميره. ما راهي امامكم، ندخلوا هذوك 2 حبات بيض مليح في هذيك الفرينه. بعدها نضيفوا ملعقه كبيره تاع خميره الخبز ونحلوها مليح فيهم. ودروك نبداو نعجنو ولا نجمعو هذيك العجينه تاعنا بالحليب يكون دافي. بعد ما نلمو العجينه تاعنا بحليب دافي وامام رانا نعجنوها، كاخر مرحله نضيفو ملعقتين كبار تاع زبده، تكون حتى هي بدرجه حراره المطبخ، يعني تكون طريه باش تسهل عليكم وتدخل مليح في العجينه. ونبداو نلموها ولا نعجنو هذيك الزبده تاعنا حتى تدخل لنا مليح في العجينه. وها هو القوام اللي نتحصلوا عليه، تحسوا العجينه تاعكم مطلوقه وطريه. نغطوها ونخلوها حتى يتضاعف الحجم تاعها حوالي ربع ساعه، حتى تلاحظوا كيما دروك راهي سخانه كامل، تشوفوها تضاعف الحجم تاعها. تخلوا ولا توجدوا بلون دو طرافاي تاعكم، ترشوه بشويه تاع فرينه. واذا حبيتوا تستغنوا عن الفرينات، نجموا ديروا كيس بلاستيكي وتحلوا فيه العجينه تاعكم، وتبداو تحلوها بالوراق ولا الحلال كما نقولوا حنايا. السمك تاع العجينه ما ترقوش بزاف، لانه كما نعرفوا لي دونات ما يجوش رقاق، يعني كما نقولوا احنا يجوا ملحمين، يعني نوعا ما العجينه تكون متوسطه الحجم. ومن جهه واحده اخرى تكونوا موجدين صينيه فيها ورق طبخ ومرشوش بالفرينه، ولا صينيه ترشوها مليح بالفرينه. علاش هاد المرحله؟ لانه اذا فات فيهم الحبيبات تاوعكم تاع الدونات لصقوا لكم في الصينيه اللي حطيتوهم فيها، ولا في البلون دو طرافاي اللي حطيتوه فيه، غادي ما ينتفخوا لكمش مليح وما تلقاوش، ولا ما تكونش نتيجه مرضيه. على هذا انتبهوا مليح لهذه المرحله هكا. يا اما تكثروا في الصينيه تاعكم فرينه، ولا ديروا كيما درت ورق طبخ وفوقه شويه مرشوشه تاع فرينه. كيما راكم تشوفوا نجيبوا القطاعه تاعنا. بعدها
نقطعوا دوائر كبار ونزيدوا عليهم دوائر صغار في الوسط. والحجم تاع الدونات تاعكم كل واحد حسب الرغبه تاعه، كاين اللي يبغوهم دونات يكونوا كبار، كاين اللي يبغوهم متوسطين، يعني هذا يبقى لكم حسب الذوق تاعكم. وبالنسبه للعجينه اللي تبقى لنا نديروا وحده فوق وحده، نخلوها ترتاح غير شويه، بعدها نحلوها عادي ونكملوا نفس المرحله اللي درناها من قبل. ستفت الحبيبات تاوعي في الصينيه كما قلت لكم بورق طبخ ومرشوشه بالفرينه، وعاود غطيتها عفوا وخليتها حتى يتضاعف الحجم تاعها للمره الثانيه. وها هما الحبيبات تاعي بعد ما ضاعف الحجم تاعهم. نكونوا موجدين الزيت تاعنا يسخن مليح، ونبداو نحطوا الحبيبات تاعنا تاع الدونات، وبواسطه الملعقه نرموا عليهم هكا الزيت باش ينتفخوا لنا ويجوا الحبيبات بومبي. وبعدها نبداو نقلبوا الحبه كما درنا المره اللي فاتت في هذوك الفطائر المحشيين، نقلبوهم على الجهتين حتى يكتسبوا اللون الذهبي عفوا نحسوهم طابونا من الداخل، لانه هذه المرحله كل ما تقلبوا الحبيبات تاعكم وتقيسوا شويه زيت هكا تضمنوا انه الحبه تاعكم راح تطيب مليح من الداخل وما تجيكمش معجنه. وهما لا الحبيبات تاوعي بعد ما كملتهم ها هما امامكم يجوا ما شاء الله منفخين. ودوك تشوفوا التزيين زيناهم بشكل بسيط. كان عندي درت حوالي 50 غرام تاع الشوكولاته، يعني شوكولاته بالحليب، وضفت لها شويه حليب باش خففتها هكا، باش مين نديروها فوق الحبيبات تاع الدونات تاعنا ما تجيش الشوكولا يابسه وتجي خفيفه. ونبداو نغطسوا الحبيبات تاوعنا غير في الوجه ونحطهم في صينيه. ونقدروا تاني نديروهم بالحشو تاع فيرو روشي، يعني درت حبيبات سامبل باش نزينهم كما شفتوا في الاول. بعدها الشوكولا اللي بقات لي كان عندي حوالي 50 غرام تاع اللوز، دشدشته يعني غليظ، يعني ما تفتوش ولا ما تطحنوش مليح، وتضيفوه على هذيك الشوكولا وتخلطوا مليح، وتكملوا نفس الشيء، يعني تغطسوا الوجه تاع كل حبه وتحركوها مليح، لانه بما انه فيها اللوز يعني لازم تحركوها من الداخل هكا باش ترفد شويه تاع لوز وتاني الشوكولا. واللي ما عندهاش ولا حسب الاختيار تاعها تنجم تكتفي فقط ترش على الحبيبات تاعها سكر ناعم. بالنسبه اللي زيناهم بالشوكولا الساده خلوهم يريحوا حوالي 5 دقائق، لانه لو كان نديروا فيهم التزيين وهما مشمخين بزاف ولا تكون الشوكولا عاده سخونه غادي هذاك التزيين تاعكم ما يحكمش ويتغطسوا لكم قاع الداخل. وتبداو تزينوهم بالحلويات اللي عندكم، يعني كل واحد حسب المتوفر عنده. ولا تاني تقدروا ترشوهم بجوز الهند، يعني نوات كوكو، ولا ديروا كلاصاج، يعني في بلاصه الشوكولاته البيضاء ديروا غير شويه تاع حليب في غرفيه، وتبداو تزيدوا عليها السكر الناعم. كما نقولوا حنا نوجدوا الطليه فقط بالحليب والسكر الناعم، تجي تاني ذوقها مليح. تنجموا تضيفوا لها القليل من الفانيليا كما راه امامكم، يعني فقط شويه تاع حليب شويه تاع فانيليا، وتبداو تزيدوا في السكر تزيدوا في السكر حتى تحسوا هذيك الكريمه تاعكم عقادت، يعني ما ولاتش شفافه ولات بيضاء. وتزينوا الحبه تاعكم بالكلاصاج، بعدها فوق هذاك الكلاصاج رابيت شوكولاته بالحليب،
يعني تزيين بسيط وتتحصلي على عدة أنواع من الدونات ولا عدة أنواع من التزيين، وتخلوهم على جهة ينشفوا، بعدها تقدموهم بالصحة والراحة. غادي تذوقوا أطيب دونات ذقتوهم في حياتكم، وتجربوهم بإذن الله وتردوا لي الخبر. يجو بنان بزاف و ميم طون ما يتشربوش الزيت بزاف، ويبقى لكم التزيين اختياري، كل واحد حسب الرغبه تاعه وحسب المتوفر. يعني كما قلت لكم تقدوا تكتفوا فقط بالسكر الناعم، وتجي ذوق رائع ما شاء الله. وشوفوا الحبه من الداخل كيفاش تجي طريه ومشي كامل معجنه. فقط تتبعوا الوصفة تاع اليوم وبإذن الله غادي تنجح لكم وتفرحوا، خاصة وليداتكم، لأنهم هما اللي يبغوا هذا النوع من العجائن اللي يبغوا يشربوا بهم القهوة. إن شاء الله تفرحوهم ويدعوا لي وتدعوا لي نتوما تاني. نتمنى تجربوهم حبيباتي وتردوا لي الخبر. نستنى تعليقاتكم وتطبيقاتكم في المجموعة، وما تنساوش جيم في الفيديو حبيباتي. واللي مازال ما اشتركتش معنا في القناة تشترك وتفعل الجرس ليصلها كل جديد. خليتكم بخير وعلى خير حبيباتي، تهلوا لي في رواحكم، نموت عليكم خوخاتي.